رغبة كاولية وملها صارت بيك. طبعا تحفظا الخصوصية الولد من كذا محافظة، يقول من تزوجت هاي البنية يوم من الايام انا مريض فما نمت على الشرباية، فيقول انا صار عندي ارق ما اقدر انام، فكان الجو بارد، قلت خل اقوم اغطيها خطية اخاف بردانة وهاي. يقول قمت اغطيها لقيت الجهاز مفتوح، يقول انا سحبت الجهاز من ايدها لقيتها نايمة ومحادثة مفتوحة، شنو الموضوع ما اعرف والله. يقول ظليت اقلب المحادثات، هذا من النجف، هذا من الموصل، هذا من اربيل، اثنين من كربلاء، ثلاثة من الديوانية، واحد من النجف، لا من المحافظات كلها. قعدت يا بنت الناس هذول شنو؟ اخوان دائما يكون العذر اقبح من الفعل، يعني تخيل يكون الجواب تقول له انا واحد واثنين ما يكفوني، يعني ليش هيك؟ ليش هيك يعني الانسان يسترخص هذا الحب؟ الحب شيء مقدس. فطلب من عندي هاي الابيات اقراها له، يقول فضلتش كثر للونسة يردونك، مرة تحبين عالم كسرة وعيونك، رغبة كاولية وملها صارت بيك، وهذا وذاك صاروا ما يكفونك.